קשה מאוד להוציא אנשים מהבתים, להוציא אותם לחגים, ליום עיוני, כי כל הזמן היה בכפר הזה רק ארוסים וחתונות. את רואה נשים לבד באות לחתונה, הרגליים שלהם לוקחות אותם לחתונה. אפילו אם לא מוזמנות הן באות לחתונה, כי רוצות לראות את הכלה, השמלה שלה, כל ההופעה, או לארוסים. תגידי לה, בשעה 4 יש הרצאה? מה, עכשיו אני צריך ללכת להרצאה. לא היה נהוג. עכשיו, אני מוציאה אותם לא רק לחתונה, גם להרצאות. هاي شوفي. אנחנו מתחילים בערבית אהלן וסהלן, ברוכות הבאות לשרים ורינת, מאוד מתרגשות שאתם איתנו היום. אז שין עמותה שהוקמה כבר לפני די הרבה שנים, פרופסור אסתר הרצוג. העמותה הזו פועלת להעצמת נשים בכל הארץ, להגיע, להיאבק ולרצות ולהגיע למשרות ציבוריות. אנחנו פה בשבילכן, אנחנו מאוד שמחות להיות חלק מהפרויקט הזה, ואנחנו נמשיך להיות איתכן עד שתגידו לנו, די, נמאס לנו מכם, לכו. أهلا وسهلا فيكم صبايا. بعد سنة كاملة من ما التقينا في 23/12/2009، من سنة لورا احنا كمان جددنا لقائنا للمرحلة الثانية في 23/12/2010. فتفضل غادة تحكي لنا عن الشخصية اللي جوا بعد سنة كاملة من المرحلة ألف، شو شايفة اليوم؟ غادة كيف كانت بالأول؟ غادة كانت حساسة كثير، بتخفي أحاسيسها كمان، كابتة الأحاسيس، مضغوطة نفسيا. لما أدخل هاي الدورة عندي الجرأة إني أتخذ قرارات أو أخذ قرار معين بخصني أو بخص عيلتي. يعني إنه بكيت ضعيفة على الآخر، بكيت أستحي يعني لو إني أحكي أي كلمة أو أخذ المسؤولية على حالي، بكيت أخاف من كل شيء. بجوز بكيت يعني أنا مفكرة إنه أنا الوحيدة هون بجوز في عندي مشكلة معينة يعني بتخصني، واللي هون علي إنه في غيري برضه. يعني عندي مشكلة الحساسية والانفعال لما بحكي قدام مجموعة، وأنا هسه منفعلة يعني. يعني بكيت أتعصبن في ناس مثلا ما أقدرش أتحملها، يعني مجبورة أتكوف، لازم يعني أوجه عنف. هاجم. شو حاسة إنها أعطتك أو شو حابة كمان إنها تعطيكي؟ الدورة كثير أعطتني أشياء يعني حاسة فيها، شاعرة فيها داخلية، وأشياء معنوية، وشغلات بحياتي اليومية اللي تتنفذ يوم يوم. اتغيرت بشكل يعني بشكل جذير، الحمد لله رب العالمين، وأنا يعني مبسوطة من حالي. التغيير اللي صار في نفسي هذا بعود بفضل المجموعة، أنا بحبهم كثير وأخذت منهم واستفدت منهم كثير، خصوصا في وقت الحزن. تعلمت من هاي الدورة عن جد إنه أقدر أقنع اللي قبالي إشي أنا بدي إياته، إنه ما يتخذوا إنه يعني إحنا نساء ضعاف، فيش إلنا كلمة، فيش إلنا قرار. لا، إحنا نساء فعالات، بنقدر بقلبنا الكبير وحبنا الكبير نصنع اللي هم يفتروه صعب، لا بصير هوين، لأنه المرأة إذا أعطت تعطي بكل مصداقية. لما بدي أقنع حدا بهاي الدورة أزت سبور المشبية علي وأمال. أمال عن جد عن جد يعني شنوي من تغيير يعني من صفر للعالي عالي. ما كرهتش صفر. ממש הייתה באה ממשפחה עשירה מאוד בירדן. ואבא שלה יש לו נהג, יש להם עוזרת, יש להם חיים לוקסוסים. פתאום הם עוברת מירדן לפרדיס, לכפר וגם לשכונה שהכל יודעים על הכל. השכנה צריכה להתערב בחיים שלה, והמשפחה צריכים להתערב, וזה סגר אותה. مع الوقت كل هاي العوامل اللي حواليا سببت لي خوف، خوف من اني احتك بالناس بشكل كبير، خوف انك تغلطي تحكي كلمة مش بمحلها او هيك. حسيت حالي قاعد ببني حوالي زي سور عالي كثير من دون ما احس، وحبست حالي فيه. زي جواتي زي كان غضب مش عارفة شو سببه، هو سببه أنا بنيته، أنا بنيت حوالي جدار. هذا الجدار ما كانش بس بحياتي، كان عاكس على كل البيت من دون ما أحس. والحمد لله بهاي الدورة زي أكني قمت حيطة حيطة وهديتها، وهسا فيش إشي. ابني بيجي بحكي لي على مشاكله، بحكي لي على أمور حياته، بحكي لي على كل إشي. كثير فرقت، مش بس يعني بشخصيتي أنا، بالأولاد كلهم وبالمجتمع وبكل اللي حوالي. אבל הבוגרת הקורס אומרת את הדברים האלה, לי כרכזת זה כאילו עשתה את שלי, עשתה את החלום שלי. זה ריגש אותי, ואני עוד פעם אני אומרת, אני מקווה שכל אישה בפריז תמצא את האור שלה, האור הפנימי והחיצוני.